ملي كتكون انت واحد الانسان اللي هو مزيان وغادي في واحد الحياة ديالك مزيانه مستمره، الحمد لله كيكونوا معاك ناس اللي هما قويين. وبحال كنشكر الشكر الخاص للاخ ديالي الوافي، هو اللي ديما مساندني وواقف معايا في جميع المساندات. وش نقول لك، الصراحة الكلاس تما كنا مثلا كما كنتو كتشوفوا معنا، راه ملي كنا تقريبا السوق سيمانه كاملة وحنا السوق محروق فيه، كنا كنجيو كل صباح تمايا، ولكن الكلاس ما عنده ما يفيدنا. بالنسبة للكلاس، الكلاس كما قلت لك، الكلاس ما عنده ما يفيدنا دابا حاليا، يعني العواشر هادي وكتشوف عام كامل، يعني شحال شنو كتخدم فيه؟ كتخدم فيه شهر رمضان، شهر رمضان كتخدم فيه داك 15 يوم، يعني الا جلستي يعني دابا ما عندك ما كما كنقولوا عام كامل شارك خاوي، يعني ولو غترجع بواحد التقوليه كبيرة، واحد ولا charge كيكون عليك اللي هو بزاف. والحمد لله خاي ما خلانيش نبقى جالس وساندني وقف معايا، كما كتشوفوا زرتونا في هذا المحل هذا تيسرنا فيه الامور الحمد لله. لما يتصلح السوق ان شاء الله يا ربي وغنرجعوا له ان شاء الله بقوة هو ما يكون الا الخير ان شاء الله يا رب. واش نقول لك، الخسائر راه ضروري غتبقى لك في بالك في الذهن ديالك، يعني راه ما غتنسالكش، يعني واخا ضربتي عام ولا عامين ضروري ما غتفكرها، ضروري ما غتقرص واحد الحاجة. يعني عاد كما كنت قلت لكم داك النهارات، راه عباد الله راه كاين اللي حطات راس مالها كامل تمايا، لان بنادم ماشي غير جاب في ايامات عادية والمحل ديالو، يعني راه العواش راه اللي كان عنده 20 مليون زاد 10، واللي عنده 10 زاد 20، واللي عنده 20 زاد 30، يعني الناس مصارجيه ديال بصح، وتجي فيك داك الضربة هذاك راه شوية قاصحة، راه ما كتنساش. كون كانت مجال شهر 9 شهر 8 كتقول quand même تعوض رمضان تجي تخدم، ولكن دابا تجيك الدقة دابا، وكما كتشوف الاشغال مازال مطولة معنا. بالنسبة للدولة اللي قالت تعطينا داك القياطن دابا حاليا مازال داكشي بعيد بزاف، ولكن الكلاس ما عنده ما يفيدنا، غيضيع لنا العام ديالنا كامل خاوي. الناس كاملين راه الصراحة كاملين بينا كنا كنتسناو ان داك الخيام اللي كانوا غادي يعطيونا، حاليا دابا كلشي مستقر في السوق على ود داك الخيام، حتى حنا مساندين معاهم باش حنا ناخذوا رزقنا. كما قلتي داز واحد 10 ايام في رمضان دابا، ولا تقريبا دابا طالعه في 15 يوم، مازال ما كاين حتى مستجدات جديدة تما حاليا في السوق باش بالنسبة للاستسلام ما كاينش، فهمتيني؟ ما حدنا مازالين صغارين، فلوس حنا اللي درناها. واما الضحكة اللي شفتيها فيا ولا هذا المحل هذا راه بفضل الاخ الكبير ديالي، راه هو اللي وقف معايا وهو اللي شد لي في يدي، حتى لقيت راسي هنا في وسط المحل بال design ديالو بالسلعه ديالو بال client ديالو، اللهم لك الحمد. هادشي اللي مساكن هما راهم صابرين دابا حاليا، مازال التواصل معنا كل نهار، مازال كيجيو يجلسوا معايا هنايا، مازال مألمين الصراحة، مازال شوية ديال التأليم شي حاجة، والناس صابره والناس مألمه الصراحة. راه كاين اللي ما عنده حتى درهم، ما كاينش اللي ما عنده حتى درهم تما، يقسم بالله. راه بنادم كيتم دايز الاخر يعطي قفيفه لهذا، كتشوف كما قلت لك واحد اخر كانت عنده 60 مليون ولا جالس في السوق من 10 الصباح في رمضان، راه قاصح، هو جالس باش كيشوف المستجدات ديال الخيام فين واصلين. وواحد الان مازال ما كاين حتى شي حاجة اللي هي efficace باش ينوض بنادم يتحرك فيها، ولو تينوض بنادم يتحرك كاين اللي ما عندوش راس المال، كاين هو عنده الخيام ولكن ما عندوش السلعة. والحمد لله client ديالي شوف الوافي client ديال فلورياس كرافرا الحمد لله راه معروفين في طنجه تبارك الله كثيرة. عندي client اللي هو قوي والحمد لله مازال ما حط حتى شي اعلان باش غادي، والحمد لله client اللي كان عندي قديم هو اللي جا عندي دابا حاليا وكبروا بيا، وما ان شاء الله الخير القدام. كاين شوف الصراحة بنادم كاين بعض شي client كيجي كيتعاطف معاك مسكين، كيجي كيوقف معاك في هذه المعنى هذه ولا بالدعاء، وتا اللي ما شرش من عندك كيجي كيطلل عليك كيواسيك كيهضر معاك. المهم كاين بزاف ديال الحوايج. التعاطف هذا بحد ذاته راه تشجيع، راه تشجيع كبير دابا هادشي. ملي كتشوف مثلا client ديالك كيجي مازال ما حط لا اعلان لا والو، كيتم جاي عندك كيسقسي فيك، دابا ميساجات تبارك الله راه التليفون عامر ميساجات وتبارك الله. علاش هادشي كامل كيجي من حب الناس وعايشين مع الدراوش، هادشي اللي كاين.